الرحمن الرحيم. إذن في هاد الحصة إن شاء الله غنديرو تصحيح ديال التمارين ديال المتتاليات العددية، وكذلك نديرو جوج ديال التطبيقات على التعداد إن شاء الله. إذن غنبداو بالإكزيرسيس الأول. إذن لدينا كلكو سوا n بارتيان n، لدينا ماذا؟ لدينا أو ل n كتساوي 3 عامل n ناقص 1. يعني من الأحسن نديفلوبيوها، يعني 3 n ناقص 3 ننشروها 3 n ناقص 3 ونخدمو بهاد يعني الصيغة ديال المنشورة. إذن السؤال الأول: calculer E10 et E25، أو لصفر و أو لخمسة وعشرون. دونك كلكو سوا n ابارتيان n، عندنا ماذا؟ أو ل n كيساوي 3 n ناقص 3. إذن أو لصفر غنعوضو n بصفر، يعني 3 في صفر ناقص 3، و 3 في صفر هي صفر ناقص 3، يعني أن أو لصفر كيساوي صفر ناقص 3 هي ناقص 3. مزيان. ثم و أو ل 25 يساوي 20، غنعوضو m ب25 بين قوسين ناقص 3، و 3 في 25 كيساوي 75 ناقص 3، يعني أن أو ل 25 غيساوي ماذا؟ 72. ومزيان إلا تنأطرو النتائج، إذن لأننا غنحتاجوهم فيما بعد. مزيان. إذن هذا فيما يخص السؤال أ. دونك لا كيستيون بي: واش المتتالية هي أريتميتيك و R يعني أو ل n ماشي هي ان سويت أريتميتيك و R كيساوي 3. إذن اش خاصنا؟ إذن دائما كلكو سوا n ابارتيان n، عندنا ماذا؟ الحد العام أو ل n كيساوي 3 n ناقص 3. مزيان. إذن منو غنحسبو ماذا؟ أو ل n زائد 1 اللي كيساوي 3 عامل n زائد 1 نعوضو ب n زائد 1 ناقص 3، يعني تيساوي 3 n زائد 3 نشرنا ناقص 3، و 3 ناقص 3 كيساوي 0. إذن أو ل n زائد 1 كيساوي شحال؟ 3 n. مزيان. من بعد اش غنديرو؟ من بعد غنديرو الفرق. دونك أو ل n زائد 1 ناقص أو ل n كيساوي ماذا؟ 3 n ناقص، ونديرو بين قوسين لأن كاين عندنا ناقص. إذن إذا كان القوس مسبوق بناقص تتغير إشارة ما بداخل القوس. إذن كتساوي 3 n ناقص 3 n ناقص مع ناقص زائد 3. 3 n ناقص 3 n صفر، يعني كيساوي 3. إذن خرجنا R عدد. دونك أو ل n تسمي الأعداد الصحيحة الطبيعية، سويت اللي هي أريتميتيك. إذن أو د n فهي سويت أريتميتيك افيك R إيكالا 3 اي أو ل صفر اللي حسبنا اللي كيساوي ناقص 3. جيد. إذن هذا هو السؤال بي. دونك لا كيستيون سويفونت اللي هي سي: بغينا 2013 واش هو حد من الحدود. دونك دائما تنديرو اون ريزودر l'équation suivante. l'équation suivante اللي هي الحد العام كيساوي 2013. دونك ملي غنديرو الحل ديال هاد ليكواسيون، يعني اون تروف ماذا؟ اون تروف لا فالور دو n sachant que n appartient à les nombres entiers naturels n، يعني خص يكون عدد صحيح طبيعي.
إلا كان عدد عشري أو كان عدد كسري أو كان عدد سالب، إذا فهو ليس بحد، سيكون عدد صحيح طبيعي. إذا غنعوضو أو لإن هو 3 إن ناقص 3 كيساوي 2013. يعني 3 إن كيساوي 2013، غديو عندو 3 زائد 3، يعني كيساوي 2016. يعني 3 إن كتساوي 2016. إذا إن كتساوي 2016 على 3، يعني كتساوي إذا 2016 راه إلا قسمنا على 3 غنلقاو فيها 672. إذا 672 بويسك 662 appartient à n، عدد صحيح طبيعي. Donc 2013 est un terme de E de n فقط. مزيان. إذا غنمشيو لا كيستيون أخرى دي. إذا اس يساوي أو لي صفر زائد أو لي 24 زائد أو لي 25. مزيان. إذا هنا في الحد تهمنا الحد الأول في المجموع والحد الأخير في المجموع. إذا عندنا دونك on a أو دي ان عدد صحيح، عفوا سيت اون سويت اللي هي أريتميتيك افيك أو دو صفر شحال ناقص 3 اي أو لي 25 حسبناه هو 72 اي ار إيكال 3. دونك اس كيساوي ان ناقص بي زائد 1 في أو لي بي زائد أو لي ان على 2. نعم. إذا بحيث أو لي بي غنعوضو به هو أو لي صفر اللي كيساوي ناقص 3، يعني أن بي كيساوي شحال؟ بي راه كيساوي صفر، بي كيساوي صفر. مزيان. ثم أو لي ان غنعوضو به هو أو لي 25، نعوضوه بأو لي 25 اللي هو 72، يعني أن ان كيساوي شحال؟ 25. ان كيساوي 25. دونك اس كيساوي 25 ناقص صفر زائد 1 في أو لي بي اللي هو أو لي صفر اللي هو ناقص 3 زائد ها هو 72 اللي هو أو لي ان على ماذا؟ على 2. يعني 25 ناقص صفر زائد 1 كيساوي 26، وهنا ناقص 3 زائد 72 كيساوي 69 على 2، يعني كيساوي 26 في 34.5 لأن 69 في 2. إذا 26 إلا ضربناها في 34.5 عطاتنا شحال؟ عطاتلنا 897. إذا هذا هو اس. إذا جيد. إذا هذا فيما يخص ليكزيرسيس اللي هو 1. دونك إذا غنمشي مباشرة ليكزيرسيس. إذا ليكزيرسيس 1 بحالو بحال ليكزيرسيس الثاني. إذا غنشوفو إذا غنمشيو ليكزيرسيس 3 اللي هو يعني بطريقة أخرى من طرح نموذج آخر من طرح يعني التمارين في الامتحان. إذا عندنا أو لي ان سويت أريتميتيك، عندنا أو لي 1 كيساوي 6 و أو لي 2 كيساوي 10. خصنا نعرفو مونطخي كو R إيكال 4. R إيكال 4. دونك اش خاصنا؟ غندخلو من العلاقة ديال الحد العام التيرم جينيرال. دونك كيلكو سوا n ابارتيان n، عندنا أو لي n كتساوي أو لي بي زائد n ناقص بي في R.
Donc car E de n, c'est une suite linéaire arithmétique avec E les n غنعوضو به دايما E les n راه هو كبر من E les p، إذا غنعوضو به هو E جوج، يعني أن n كيساوي جوج. E les p اللي هو صغر نعوضوه ب E les واحد، يعني أن n يساوي واحد. مزيان، إذا غنجيو نلقى دونك E les n اللي هو E les جوج دونك كيساوي E les واحد زائد n ناقص هذا بي كيساوي واحد، n ناقص بي اللي هو 2 ناقص واحد في اغ اللي بغينا، يعني أن 10 كيساوي ماذا؟ 6 زائد واحد في اغ، يعني 6 زائد اغ كيساوي 10، يعني أن اغ كيساوي ماذا؟ 10 ناقص 6 اللي كيساوي 4. قد إذن ثم بي، كيسيون بي خصنا او دو صفر، او لي صفر واش كيساوي 2. دونك عندنا جوج ديال الطرق من الأحسن. إذا عندنا العلاقة بين او لي صفر مع او لي واحد، دونك عندنا او لي واحد، دونك إلا رجعنا من او لي واحد حتى او لي صفر يكفي غير نقصو اغ، يعني أن او لي صفر اش كيساوي؟ او لي صفر كيساوي او لي واحد ناقص اغ، يعني أن او لي صفر كيساوي 6 ناقص 4، يعني كيساوي 2. قط ثم سي بغينا او دو ان اون فونكسيون ديال ان. دائما هاد التمرين كنجيو بحال هاد النماذج ديال التمارين تنستعملو فقط صيغة الحد العام، و اس تنستعملو فيه اس، يعني في اس لحساب المجموع فقط. إذا او لي ان quel que soit n appartient à n، او لي ان كيساوي او لي بي زائد ان ناقص بي في ار، كار او دو ان تون سويت اللي هي اريتميتيك. مزيان، يعني او لي ان هو اللي بغينا، او لي بي غنعوضو به، من الأحسن ماشي مشكل ناخدو او لي صفر، ولكن من الأحسن ناخدو معطيات او لي واحد، او لي واحد زائد ان ناقص، إلا كان او لي بي هو او لي واحد يعني بي غيساوي واحد في ار اللي هو 2، يعني أن او لي ان كيساوي شحال؟ 6 زائد 2 ان ناقص 2. إذا في او لي ان فون او لي ان كتساوي ماذا؟ 6 ناقص 2 هو 4 زائد 2 n quel que soit n appartient à n فقط، أولا 2 n زائد 4 بحال بحال. جيد، إذا غنمشيو للسؤال. هنا السؤال دي غيكون هو بدنا نلقاو بعدا الحد ديال أوليت 19، أوليت 19 واش كيساوي 78. نعم، إذا هناك جوج ديال الطرق. الطريقة الأولى إلا استعملنا صيغة الحد العام، quel que soit n appartient à n، عندنا او لي 19 اش كيساوي؟ ناخدو مثلا او لي 2، او لي 2 زائد ماذا؟ هذا او لي بي وهذا او لي ان، إذا ان كيساوي 19 و بي كيساوي جوج ناقص جوج في ار اللي هو في ار، يعني أن او لي 19 كيساوي او لي جوج هو 10 زائد 19 ناقص 2 هو 17
و17 فيه إغ اللي هو 4. عفوا هنا غنرجع 4، عفوا إغ كيساوي 4، يعني 4 إن ناقص 4 إن ناقص 4. يعني عفوا راه درنا هنا متبهناش لواحد الخطأ هنا، عفوا الصورة قدام شوية عليكم. 4 إن ناقص 4. إذن السؤال الموالي اللي هو سي او لي ان اون فونكسيون ديال ان، فونكسيون ديال ان. إذن كلكو سوا ان ابارتيان ان، عندنا او لي ان كيساوي او لي بي زائد ان ناقص بي في ار، كار او لي ان هي سويت اللي هي اريتميتيك. مزيان. إذن او لي ان، إذن او لي بي غنعوضو به هو او لي واحد، من الأحسن ناخدو في المعطيات، زائد ان ناقص بي اللي هو واحد في ار اللي هو اللي لقينا يساوي 4. إذن او لي واحد هي 6 زائد ان ناقص واحد في 4، يعني أن 6 زائد 4 ان ناقص 4، وكيساوي 6 ناقص 4 ان اللي هو 2 زائد ماذا 4 ان، يعني أن او لي ان كيساوي 4 ان زائد 2 بحال بحال كلكو سوا ان ابارتيان ان. نعم. إذن السؤال الموالي دي او لي 19 واش كيساوي 78. عندنا جوج ديال الطرق، دونك كلكو سوا ان ابارتيان ان، او لي 19 يساوي او لي 2 زائد، يعني أن او لي ان عوضنا به او لي 19 و او لي بي عوضنا به او لي ان، او لي بي هو او لي 2، يعني 19 ناقص 2 في ار، يعني او لي 2 هو 10، 19 ناقص 2 هو 17، نضربو به فيها يعني 4، إذن كيساوي 10 و 17 في 17 في 4 راه كيساوي 17 في 4 تساوي 68، ثم 10 زائد 68 هو 78. ولا ممكن نستعملو كلكو سوا ان ابارتيان ان، عندنا الحد العام يعني الصيغة ديال، دونك ممكن نديرو الخطأ هنا، ولكن من الأحسن نديرو الطريقة الأولى. إذن او لي 19 كيساوي ماذا 4 في 19 زائد 2، يعني أن 4 في 19 هو 76 زائد 2 يعني كيساوي 78. ولكن يستحسن نديرو لا ميثود الأولانية من الأحسن. نعم. ثم عاد نجيو نديرو اس، اس. دونك اس كيساوي او لي صفر زائد او لي واحد تلاش او لي 19. إذن اللي كيهمنا هو او لي صفر مع او لي 19. إذن اس راه كيساوي ان ناقص بي زائد واحد في او لي بي زائد او لي ان على 2. دونك كار او لي ان هي ستين سويت اللي هي اريتميتيك افيك او لي بي غنعوضو به هو او لي صفر اللي كيساوي ناقص 3، ثم او لي ان كيساوي هو غنعوضو به او لي 19 اللي كيساوي ماذا شحال لقينا 78، يعني ان هنا بي كيساوي شحال صفر
وهنا ان غيساوي 19. دونك اس كيساوي ان ناقص بي، يعني 19 ناقص 0 زائد 1 في أولي بي اللي هو ناقص 3 زائد 78 على 2. 19 ناقص 0 هي 19 زائد 1 هي 20 في ناقص 3 زائد 78 هو 75. 75 إلا قسمناها على 2 غنلقاو 37.5 و37.5 غنضربوها في 20 غنلقاو 750. دونك اس كيساوي 750. إذن جيد. إذن هذا فيما يخص جوج ديال التمارين ديال السويت اللي هي أريتميتيك. إذن مرة أخرى غنمشيو للتمرين ديال لي سويت. تاني حاجة عندنا لي سويت جيومتريك. إذن في لاسويت جيومتريك غنشوفو ماذا؟ غنشوفو ليكزيرسيس الأولاني. إذن ليكزيرسيس الأولاني في لاسويت جيومتريك. إذن عندنا في لي ان، c'est une suite linéaire géométrique, quel que soit n appartient à n, suite numérique, pardon, que ce soit n, عندنا v les n ديالها كيساوي ماذا 3 أس n. Donc la question A. Donc la question A, بغينا في لي صفر، بغينا في لي واحد، بغينا في لي 11. Donc on a quel que soit n appartient à n، عندنا في لي n كيساوي 3 أس n، يعني في لي واحد في لي صفر، عفوا نبداو بفي لي صفر هي 3 أس صفر، وأي عدد أس صفر راه كيساوي واحد، وفي لي واحد كيساوي 3 أس واحد يعني 3، وفي لي 11 يعني كيساوي 3 أس 11، و 3 أس 11 كيساوي 177,147. جيد. دونك لا كيستيون الثانية بي، بغينا نبينو أن في لي ان كيلكو سوا ان، واش في لي ان c'est une suite linéaire géométrique avec Q كيساوي 3. دونك قلنا كيلكو سوا ان appartient à n، عندنا في لي ان كيساوياش 3 أس n. مزيان. إذا في لي ان زائد واحد يساوي 3 أس n زائد واحد، شفنا هاد القواعد في الدرس، يعني 3 أس n في 3، وهاد 3 أس n اش كيمثل؟ كيمثل في لي n، يعني أن في لي n زائد واحد راه كيساوياش في لي n في 3، وهاد 3 اش غيكون؟ هو q. دونك في لي n c'est une suite linéaire géométrique avec q كيساوي 3، avec q كيساوي 3. جيد. ثم غنمشيو ل سي. كيستيون سي لي اس، بغينا نحسبو لا صوم ديال في لي صفر في لي واحد زائد في لي واحد حتى في لي 10 زائد في لي 11. اللي كيهمونا هما جوج ديال الحدود، الحد الاول والحد الثاني.
إذا عندنا لا سويت في لي ان كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان في لي ان فهي ان سويت لي هي جيومتريك افيك في لي صفر كيساوي ماذا؟ في لي صفر راه لقينا فيه كيساوي واحد، اي في لي حداش لقينا فيه كيساوي 177 1100 و147 و كي كيساوي 3. دونك اس كيفاش غنحسبوه؟ هو في لي بي في واحد ناقص كيو أس ان ناقص بي زائد واحد على واحد ناقص كيو. يعني أن في لي بي غنعوضو به هو ماذا؟ والحد الأول في المجموع في لي صفر في واحد ناقص 3 أس ان هو في لي حداش، هذا في لي بي وهذا في لي ان. إذا في لي ان هو في لي حداش، يعني ان كيساوي حداش ناقص صفر زائد ماذا؟ زائد واحد على واحد ناقص 3. إذا في لي صفر هو واحد في واحد ناقص 3 هو ناقص 2 ثم واحد ناقص 3 أس 12. إذا لا بأس نحسبوه أن واحد على يعني ناقص واحد على 2 بين قوسين في واحد ناقص 3 أس 12 ونحبسو هنا من الأحسن لا بأس، لأن بالنسبة للمتتالية الهندسية لا صوم ديالها تيعطينا واحد العدد اللي هو كبير. ممكن الآلة الحاسبة تكون يعني غير مسموحة للاستعمال. إذا من الأحسن نبقاو هنا باش ما نزيدو مازال باش نديرو الأخطاء فقط. إذا هذا فيما يخص ليكزيرسيس الأولاني ديال لا سويت جيومتريك. إذا غنمشي مباشرة نتابعو في لا سويت جيومتريك، غنمشيو مباشرة ليكزيرسيس اللي هو الثالث. من الأحسن كيمثل النموذج ديال الامتحان. إذا عندنا في لي صفر عندنا كيلكو سوا ان ابارتيان ان، عندنا في لي ان بعدا فهي سويت اللي هي جيومتريك، عندنا في لي صفر كيساوي 3 في لي جوج كيساوي 12. دونك لا كيسيون الاولى نلقاو كا بحيث هو بوزيتيف، كي عفوا كي بحيث انه بوزيتيف، لا غيزون باش يكون بوزيتيف ان نومبر كلي بوزيتيف. دونك منين غنبداو؟ غنبداو من في لي ان صيغة الحد العام و في لي بي في كيو أس ان ناقص بي. دائما بالنسبة لهاد التمارين بحال لا سويت اريتميتيك كنبداو من صيغة الحد العام. إذا في لي ان غنعوضو به هو في لي جوج، و في لي بي غنعوضو هو في لي صفر، في كيو أس ان اللي هو 2 و بي هو صفر ناقص صفر. يعني أن في لي 2 اللي هو 12 كيساوي 3 في كيو أس ان 2 ناقص صفر يعني أس 2. داكشي علاش هنا كيو أس 2، بحيث أن أس 2 راه كيعطينا هو جذر أس 2 أو ناقص جذر أس 2. يعني هاد القواعد شفناهم في السنة ديال الثالثة إعدادي، لا بأس. إذا هنا عبارة عن معادلة. إذا كيو أس 2 كيساوي 12 على 3، يعني أن كيو أس 2 كيساوي 4 و 4 يعني كيو أس 2 كيساوي 4، يعني كيو غيساوي جذر 4 اللي هو 2 أو ناقص جذر 4 اللي هو ناقص 2، يعني كيو كيساوي 2. تبين لنا بأن ساشون كو سي ان نومبر كي بوزيتيف. إذا جيد، هذا فيما يخص لا كيسيون أ. لا كيسيون بي، صيغة ديال الحد العام كيلكو سوا ان، خصنا نلقاو في الصيغة ديال الحد العام 3 في 2 أس ان. إذا مزيان لاباس. إذا عندنا
لا سويت Vn راهي c'est une suite géométrique, donc quel que soit n appartient à n, عندنا لا Vn كيساوي اش Vp في Q أس n ناقص P. هذه هي الصيغة ديال في لي n. إذن يعني في لي n كيساوي في لي P نعوضو به من الأحسن، يعني عندنا في لي صفر هو معطيات في لي صفر في Q عندنا هو جوج أس n ناقص بي اللي هو صفر، لأن في لي بي هو في لي صفر، يعني عندنا بي هو صفر، يعني في لي ان كيساوي اش في لي صفر هو تلاتة في جوج أس ان ناقص يعني في اثنان أس ان كيلكو سوا ان ابارتيان ان. إذن ساهلة واخا غير تتبغي التركيز. إذن بالنسبة للمتتالية الهندسية كتبغي غير فقط التركيز. جيد. إذن هذا ما يخص لا كيستيون بي. بالنسبة لا كيستيون سي، إذا بغينا نحسبو اس كيساوي في لي واحد تل في لي تمانية زائد في لي تسعة، اللي كيهمنا هو في لي واحد في لي تسعة. هذا هو في لي بي، هذا عاوتاني في لي ان. إذا لا سويت في لي ان سيت اون سويت لي هي جيوميتريك، دونك كيلكو سوا ان يعني ان كيساوي في لي بي في واحد ناقص كي أس ان ناقص بي زائد واحد على واحد ناقص كي، يعني في لي بي هو في لي واحد في واحد ناقص كي هو جوج أس ان اللي هو تسعة ناقص بي هو واحد زائد واحد على واحد ناقص اثنان، يعني في لي واحد شحال كيساوي؟ هنا غير خصنا في لي واحد. إذا في لي واحد بينه وبين العلاقة مع في لي صفر غنضربوه فقط في كي، يعني أن في لي واحد كيساوي اش تلاتة في اثنان، يعني في لي واحد كيساوي ستة، يعني ستة في واحد ناقص اثنان ناقص واحد زائد واحد صفر أس تسعة، وهنا واحد ناقص اثنان هو ناقص واحد، يعني كيساوي ناقص ستة في واحد ناقص اثنان أس تسعة فقط. إذا هذا فيما يخص يعني لي زيكزيرسيس ديال لا سويت جيوميتريك. إذا غنشوفو جوج ديال لي زابليكاسيون ديال الدرس ديال ديال التعداد إن شاء الله. إذا بالنسبة لي زيكزيرسيس ديال لو دينومبرمون، إذا هنا عندنا ليكزيرسيس 1. Une urne contient 6 boules. On a 2 rouges et 4 bleus. Donc on a là 2 rouges, 4 bleus. Donc on tire successivement et sont remises 2 boules. Construire l'arbre pondéré, quel est le nombre de cas possibles? Quel est le nombre de tirages possibles des boules de la même couleur? مزيان. إذا قبل ما نديرو التصحيح ديال هاد التمرين خصنا نعرفو بأن عندنا ماذا؟ عندنا 6 ديال لي بول، دونك يعني n كيساوي 6، وعندنا ماذا؟ جوج ديال لي بول تنتيريوهم تنهزوهم تنسحبوهم. مزيان. ونتيغ دونك 2 بول، وعندنا ياش سكسيسيفمون سون غوميز. بالنسبة ل سكسيسيفمون سون غوميز تنديرو ماذا؟ لارونجمون ادوبي من ان. وتاني حاجة خصنا نعرفو أن لوردر وارد، لوردر دي بول donc on respecte l'ordre ديال دي بول، يعني تنهزو الحمرين عاد تنهزو بيضين. وعندنا donc chaque
شاك بول تتهز ياك، يعني تنهزوها سول اون فوا. شاك بول تيغي اون فوا، ما كنرجعوهاش للصندوق. اذا هاد النقط هادو مهمين. اذا السؤال الاول غنشوفو كيفاش غنديرو الشجره ديال الاختيارات بهذه الطريقه. اذا في الشجره ديال الاختيارات دونك لاغبر بونديري، شجره الاختيارات. اذا عندنا جوج ديال لي بول، دونك هنا بروميي بول، دوزيام بول، وهنا اش تنديرو لي ريزولطا. مزيان، دونك تنجيو لهنا شحال عندنا؟ جوج ديال الالوان، تنحترمو الترتيب. دونك ممكن تكون بروميي بول هي اغ روج، ممكن تكون بلو. كم من مره باش تكون روج؟ جوج. كم من مره تكون بلو؟ 4. دونك كل نتيجه للسحب ديال الكره الاولى كتعطينا الكره الثانيه. اذا عاوتاني هنا دوزيام بول ممكن تكون روج وممكن تكون بلو، ممكن تكون روج ممكن تكون بلو. الا كانت ممكن تكون بلو، الا كانت بروميي بول بلو ممكن تكون بلو، وممكن تكون لا، يعني ممكن تكون هادي روج ترتيب وارد، وممكن تكون بلو. اذا كل نتيجة تعطينا كل يعني سحب ديال الكرتين كتعطينا نتيجة. اذا ممكن نلقاو اغ ولا اغ بي ولا بي اغ ولا بي بي. وهنا كم من مرة ممكن تكون دوزيام بول يعني روج، راح سحبنا وحدة ما غاديش نرجعوها، كتبقى حدة. كم من مرة ممكن تكون الا كانت هاد البول بروميي بول روج، الثانية غتكون بول دوزيام بول غتكون بلو، دونك 4 د المرات. بالنسبة لهنا الا كانت بروميي بول بلو ب4 د المرات، يعني دوزيام بول غتكون روج شحال من مرة؟ جوج، حيت ما هزيناش روج. الا كانت غتكون بلو راه حيدنا وحدة، يعني غتبقى 4. اذا هنا شحال من مرة؟ جوج في واحد، يعني جوج في واحد، جوج في 4، جوج في 4 8. وهنا 4 في جوج اللي هي 8. وهنا بي 4 في 3 هي 12. دونك التوتال راه غيكون هو لو نومبر دو كا بوسيبل. دونك 20 زائد 10 30. حنا راه غنتأكدو في السؤال بي. دونك بي، دونك اش عندنا؟ تنستعملو لاغونجمون ديال بي من ان، يعني جوج من 6، يعني جوج ديال 6 في 5 كتساوي 30. شفتوها 30. عندنا 30 باستعمال لاغبر بونديري، وهنا 30 باستعمال يعني القاعدة ديال لاغونجمون. جيد. ثم السؤال سي. Quel est le nombre de tirages possibles des boules à la même couleur؟ لا باش يكون عندنا لا ميم كولور، de la même couleur. نعم. Donc la même couleur
راه إلا رجعنا لشجرة الاختيارات عندنا إغ وعندنا بي. يعني ممكن تكون إغ عندنا الاحترام ديال الترتيب، أو بي. إغ يعني الترتيبة، دائما الترتيبة من شحال من مرة، شحال عندنا جوج، من تنسحبو جوج من جوج. أو يعني زائد. بي يعني جوج ديال الكرات من بين شحال، من بين 4، يعني كتساوي جوج في واحد زائد 4 في 3، يعني جوج في واحد ها هي، و4 في 3 ها هي، يعني جوج زائد 12، يعني كتساوي شحال؟ 14. إلا كان قال لنا ديفيرون، يعني ديفيرون دو لا كولور، راه هي إغ في بي ولا بي إغ، يعني 8 زائد 8 يعني 16، و 16 زائد 14 راه هي 30. نعم. إذن هذا فيما يخص ديال ليكزيرسيس الأولاني. دونك غنشوفو ليكزيرسيس الثاني. أول exercice الثاني. إذن une urne contient 3 boules vertes, 5 boules blanches, 7 boules noires. Elles ne pouvant pas être distinguées par le toucher. لا يمكن التمييز بينهما باللمس. Donc on tire 4 boules. إذن simultané et au hasard. دونك هنا اش كنستعملو سي دو بي من ان، اول حاجه. وثاني حاجه لوردر ne doit pas respecter، حيت عشوائيا ne doit pas respecter. وبالنسبه لسميتو السحب لا يمكن. دونك chaque boule تيغي كنسحبوها، راه تنسجلوها. تنسجلوها تيغي. Donc chaque boule tirée peut être répétée. ممكن تعاود لينا مزيان. دونك واحد بغينا لو نومبر ديال لي كا بوسيبل، دونك كنستعمل دو بي من ان. وهنا عندنا بي شحال، يعني بي هو 4 و ان هو ياش، بي 4 و ان هو شحال، هو التوتال. دونك هنا بي كيساوي 4 و ان عندنا 3 ديال الفيغ زائد 5 ديال البلونش زائد 7. 5 زائد 7 12 زائد 3 15، يعني 4 من 15 اللي كيساوي 4 من 15 على 4 عاملين، يعني كيساوي عندنا 4. دونك 15 قبل منها 14 13 12، 4 في 5 في 3 عفوا في 2 في 1 حتى لواحد. دونك مزيان. دونك ممكن نختزلو هنا على 12 مع 4 باش تبقى هنا 3، وممكن 14 مع 2 باش يبقى هنا 7، ممكن 15 مع 3 باش يبقى هنا 5. يعني سي دو 4 من 15 راه كيساوي
5 في 7 في 13 في 3 على ماذا؟ على 1 فقط. إذا 5 في 3 5 في 7 في 13 في 3 كيساوي 1365. 1365. نعم. إذا بالنسبة للاربغ ردوا البال مزيان. دونك هادي شوية سميتو صعيبة شوية، ولكن خصكم تردوا البال. عندنا بالنسبة للبي successivement sans remise. دونك بي غنشوفو عندنا ماذا؟ ان اس بي، وهنا l'ordre doit être respecté، وهنا بالنسبة ل sans remise بدون تي باردون، هنا غنديرو avec remise ياك، avec remise باش نشوفو avec remise. دونك بالنسبة لسميتو دونك chaque boule tirée peut être répétée. المبدأ الأساسي للتعداد في حالة التكرار. دونك ان اس بي يعني 15 أس 4 اللي كيساوي 50625